سلامك بيدات، صباح النور، صباح الخير عليكم. عن تجربه ديال واحد السيده بالنسبه للوصفه ديال تطويل الشعر، والبنات اللي شعرهم كيطيح واللي شعرهم معكاز ما بغاش يطول. واحد السيده بالتجربه ديالها هي نصحاتني بهاد البوماد هادي ديال فيرمونغال. هادي راكو الا قلبتو في يوتيوب غتلقاوها باللي بالنسبه اللي عندهم القمل اولا الصبان في الشعر. انا ما عندي لا قمل لا صبان اللهم لك الحمد. ولكن هي كانت كتجربها وقلت لكم هي جرباتها وخلفت لها، درت لها الخلفه وطولت لها ما شاء الله الشعر عندها هكا تيدير غزال غزال غزال، لدرجه انني سولتها وقالت لي اودي راني درت ديك البوماده فيرمونغال اللي تيديروها على حساب اللي عنده القمل في شعره اولا الصبان. انا يلاه مشيت خديتها من لا فارماسي باقا جديده وغادي نستعملها هاد النهار وغادي نداوم عليها. هي راه قالت لي شهر شهرين بدا كيبان لها هنايا الخلفه في شعرها وبدا شعرها كيقوى وداك الشيء. انا راني اليوم عاد خديتها، يلا خديتها قبيلات من الفارماسي وجيت نبارطاجيها معكم. غادي نبدا نديرها الشعر ابتداء من هاد النهار هذا. ونهار غادي نشوف النتيجه، ونهار غادي تعطيني انا يعني نشوف النتيجه ديالها. نهار غادي نشوف النتيجه ايجابيه راني غادي نجي عندكم وغادي نقول لكم يعني ها شنو كاين. سينو دارت لي شي حاجه يعني مثلا طيحات لي شعري اولا شي حاجه راني غادي نجي غنبارطاجيها معكم. قبل ما ننسى البنات، بالنسبه للثمن ديالها كدير 19 درهم في الفارماسي. والحاجه الاخرى اللي بغيت ناكد عليكم، منين ديروها لشعركم غادي تخليوها ساعه ديال المكانه وتاخذوا لا دوش ديالكم كيف ما العاده. وحاجه واحده اخرى اساسيه، ها نتوما لا تقولوا انا ما قلت لكمش. شوفوا، منين ديروها لشعركم ردوا البال من عينيكم وعندكم تقيسوا عينيكم، راه غادي تضروا عينيكم. انا بلغت وما على الرسول الا البلاغ. عندكم تقيسوا عينيكم ومنين تدخلوا تاخذوا الدوش ديالكم ردي راسك اللور هكا وغسلي شعرك مزيان حتى تصفيه مزيان. عاد ديك الساعه تقدري مثلا يهبط لك الماء على وجهك ويقيس لك عينيك ديك الساعه فاش تكوني يعني صفيتي شعرك من داك البرودوي من داك يعني. حيت هادي عرفتوا كيفاش دايره بحال شكل البوماد. المهم ملي غتشريوها راه غادي تبان لكم، ها نتوما ديرها ها نتوما شتو على شكل بوماد. المهم ردوا البال غير من عينيكم، هادشي اللي بغيت نوصيكم وهادشي اللي كاين.